والمكانة الكافية للمؤسسة الدستورية. لماذا لم يتم لحد الساعة في السؤال إعطاء كل أبعاد الدستور وتفعيله، ولا أقول تنزيله لأن الكلمة تنزيل فيها إيحاءات دينية وإحنا في السياسة. إذا لماذا لم يتم؟ ما هي الأعطاب؟ هل هناك تردد من طرف فاعل من الفاعلين المؤسساتيين فيما يتعلق باحترام الدستور ومن يكون؟ هل هناك قصور للفاعل الحزبي عن ان يطلع بكل ما الفرص والمساحات التي يسمح بها الدستور في هذه الصورة؟ هل هناك استراتيجيات لا يفهمها المواطن العادي؟ نريد ان نعلم لماذا الدستور لم يتم اعطائه كل الامكانيات ديالو حقيقه باش انه ينفذ، وبالتالي نقطعوا كل امل اللي كانت معقود على الدستور انها تفعل حقيقه من طرف الاغلبيات لا الماضيه ولا المقبله. شكرا. بالنسبه للنظر على حزب الاستقلال، حزب الاستقلال لو تحمل المسؤوليه طريق انتخابات ديال 25 نوفمبر 2011 كان سيقوم بالدور الآتي من أجل تفعيل الدستور. أولا، الدستور شارك فيه كل مغربي ومغربية عبر الأحزاب السياسية، الحركة النقابية، المجتمع المدني، وكان استفتاء شعبي واللي أعطى دستور فاتح وليوس. إذا لو حزب الاستقلال ترأس الحكومة، أول ما يمكن أن يقوم به آنذاك هو الانفتاح على كل الأحزاب السياسية بما في ذلك من قاطع انتخابات 25 نوفمبر 2011 وخلق واحد الجو ديال التشارك الفعلي عبر نقاش، وهذا فين كيكون الحوار الوطني. الحوار الوطني كان يجب ان يبتدئ من تفعيل الدستور. هذا الحوار الوطني كان غادي يعطينا واحد الرؤيه واضحه لتنزيل القوانين التنظيميه. مع كامل الاسف هذا الشيء ما كانش. لو كان حزب الاستقلال كان هذا هو المنحى اللي غادي يمشي فيه. اللي قاطع الانتخابات تقول له لماذا قاطعت الانتخابات؟ شنو ما عجبوش في هذا الدستور؟ علاش صوتي ضد الدستور؟ واخا 1%، 5%، 10%، 20%، 40%، لا بدنا نفتحوا حوار، قلنا غادي نوصلوا للحلول. هذا الشيء كان يمكن ياخذ لنا واحد 10 سنين. هكذا للاسف الحكومه ما فتحت لا احزاب داخل الحكومه ولا المعارضه، الاحزاب اللي متواجده في البرلمان. كل واحد بدا تيشتغل على انه عنده اغلبيته، واغلبيته يمكن له انه يعمل كل شيء. لا، بلادنا ما كاينش هادشي. حنا جميعا يمكن ان نقوم بكل شيء وان نحقق كل شيء لهذا الشعب. ولدى حزب الاستقلال في عده مرات توصل الازمات تشتد كنا تنطلقوا حكومه ائتلاف وطني على الاحزاب المتواجده داخل البرلمان، لان تنزيل الدستور ماشي مساله ديال رئيس الحكومه ولا مساله ديال الوزراء ولا مساله الحكومه، هي مساله الشعب، هي قضيه الشعب. ولهذا تم التسخير وكل جانب تيروي اللوم على الجانب الاخر. علاش بدنا نتجاوزوا بسرعه، وخصوصا بعد الانتخابات ديال 7 اكتوبر ان شاء الله. لقينا حزب غادي يجي غادي يستطيع يجمع، حزب الذي يتقن تدبير المراحل الصعبه، حزب اللي ما يخليش الاحتقان في المجتمع. ولهذا اظن انه كان واحد الفشل فيما يخص تنزيل او تنزيل الدستور، لان تنزيل انا بالنسبه الي هذه كلمه معبره ماشي كلمه. المغرب راه بغينا ولا كرهنا راه دوله اسلاميه وستظل اسلاميه. هذه مساله واضحه في المرجعيه ديال الحزب، في ادبيه الحزب ديال المغاربه. الدين عمره ما كان ضد السياسه، ولا الدين ما عمره كان ضد تطور الانسان، بالعكس هو محفز لتطور الانسان. لولا الدين راه ما تكونش الاسره المغربيه اليوم مجموعه، تكون قبيله وحده واللي يخدم واحد في العائله تيصرف على الباقي، ما نتلاقاوش تكون بيناتنا هذه الاخوه وهذه المحبه. لولا الدين والامن الروحي للمغاربه كانت تكون كوارث في هذه البلاد. المغاربه كاين عائله اللي ما عندها 10 دراهم في النهار، تلقى ما تاكل ما تشرب، ولكن معتقده بالله، معتقده بالرسول، وجالسه تقول الحمد لله هادشي اللي عطاني الله. نهار اللي زولوا الدين غيخرج للزنقه وغادي يقول لك هذا الشيء ما كاينش منه يا خويا،
اما قسم معايا داك الشيء اللي عندك ولا ندخل لعندك لابيسين نعوم ما لقيت ما نشرب. هذا هو المغرب بكل بساطه. توضيح انا كنتفق معك في الشيء اللي قلتي تماما على الدين الاسلامي ك يعني حياه روحيه للاشخاص في المجتمع وك يعني ضامن للحمه يعني المجتمع. أنا تنقول استعمال اللفظ في محله بمعنى تفعيل عوض التنزيل، لان التنزيل هو من الفوق، اما التفعيل هو من المسائل اللي نكون خلقناها احنا وتنفعلها فقط. بغيت نقول ما يلي ما يتعلق، هناك مصطلح رائج كثيرا في هذه المرحله، ولا شك انكم يعني ابتسامتكم تتعني بانكم فهمتوا على ايش غادي نتكلم. هذا المصطلح هو مصطلح التحكم. تصوروا بان هناك فاعل مركزي في الحكومه يشتكي من التحكم، فاما التحكم، هذه المصطلح ديال التحكم اولا واش عندكم شي اجتهاد فيما يتعلق بتفسيره وتوضيح مضامينه؟ وثانيا واش ماشي غريب ان من يشكو من التحكم يعني من استحاله اتخاذ القرار السياسي حيث يجب ان يكون، هل من الطبيعي ان يستمر بدون قرار سياسي في نفس المؤسسه؟ اي ليس من الطبيعي في كل الديمقراطيات حينما يتم يعني الوصول الى جدار من هذا النوع ان يتم سيدي السلطات انا ما مستعد شيء باش. فلماذا لم نصل الى مثل هذه الممارسات ومثل هذه السلوكات الطبيعيه في الديمقراطيات؟ لماذا يتم الالتصاق بالموقع وفي نفس الوقت التشكي من عدم القدره على تنفيذ ما يجب تنفيذه من طرف المؤسسات المعنيه؟ واش عندكم شي تفسير السيد الامين العام في هذا الموضوع، علما بانه يعني اكيد الاغلبيات المقبله اللي جايه وغادي تكون متاثره الى حد كبير بنتائج هذه الانتخابات اللي حنا فيها؟ شكرا. انا اظن ان السؤال ديالكم فيه الجواب، يعني فيه جزء من الجواب. كنهضر على حزب الاستقلال دائما. حزب الاستقلال تنقول التحكم هذا واحد صراع الحياه اللي خلق الله الارض، والصراع سيستمر. كاين بين هابيل وقابيل جوج. شاهد دابا المجتمع بكامله. المغرب بدا في التطور عبر ظاهر 30 شتنبر 1976 بعد المسيره الخضراء، اللي انتقلت السلطات من المخزن الى المنتخبين الى الاحزاب السياسيه. كانت ظرف، ودائما الظرف هو اللي تيلعب الدور ديالو الاساسي في التطور الديمقراطي، بحال الجهويه اللي جات نظرا للحكم الذاتي اللي قدموه المغرب. دائما الاقاليم الجنوبيه تستفدوا من الخيرات ديالها. ولهذا حنا بالنسبه الينا واحد الانسان تيقدم برنامجه، حزب تياخذ معركه باش يوصل يعني للمسؤوليه، تدبير الشأن العام. ما تنقولش الحكم لله، ولكن تنقولوا تدبير الشأن العام. تدبير الشأن العام خص الانسان قد القول قد الفعل، خصو يكون عارف علاش داخل بعدا. ما يمكنش انا غير يعني شاب باغي يتزوج غنمشي يخطب، ما يمكنش ما دارش الاسره والمحيط شو هي مداخله شو هي مداخل الاسره وكيف غادي يعيش، ما يمكنش نهائيا. ولهذا حزب الاستقلال عمره ما تشكى لا بتحكم ولا يعني كان تيعتبر راسو لما تيتحمل المسؤوليه تيقوم بالدور ديالو تينفذ برنامجه. هنا غنجي اخر حكومه ديال السي عباس، حنا 4 سنين نفذنا في برنامجنا 85% من برنامجنا، 333 اجراء نفذنا 267 اجراء. بقات سنه كنا غنفذوا برنامجنا بكامل. باش هادشي اولا بالصبر، بالحكمه الوطنيه الصادقه. عمر حزب الاستقلال وهو يدبر الحكومه ما دخل في خلاف لا مع رئاسه الدوله علما ومؤسساته ولا مع احزاب اخرى، بالعكس. السي عباس فاسي كان يستشير في اي مشروع قانون المعارضه قبل الاغلبيه. السي الى بكرة راه شاهد على ذلك، وقبل منه السي عبد العثماني. يمكن هما كانوا تياخذوا الثلثين الوقت، والثلث الوقت ياخذوا الاحزاب الحكوميه. هذا التاريخ وهذا الواقع ما يمكن حتى شي واحد ينكره. اذا هذا التشارك وهذا الروح هي اللي تجعلنا نتطوروا
وما نبقاوش لما نتحملوا المسؤوليه تنشكيو. حنا ماشي شعب ديال التشكي وديال البكا، حنا لا في حزب استقلال. حنا الوقت اللي كانوا الناس يساومون حنا كنا نقاوم، ما عندناش شي حاجه سميتها المساومه، حنا خلقنا بالمقاومه. والمقاومه من 1926 تحولت من المقاومه المسلحه الى المقاومه السياسيه عبر العمل السياسي. لان هذا هو حزب الاستقلال. انا ما يمكنش غدا يتحمل حزب الاستقلال المسؤوليه ويبقى يهضر على شي جهه معينه او ما خلاونيش نخدم او لا. الا ما غيخليونيش نخدم ما عندي علاش نتحمل المسؤوليه. لما طرحنا السؤال وحنا في الحكومه على رئاسه الحكومه شكون تيعرقل لنا، ما لقيناش الجواب، خرجنا بحال هكذا المعارضه وحنا عايشين بخير. تشوفنا مرتاحين ضاحكين بخير في امان الله وحفظه، ما عندنا حتى عقده، حيت حنا ما بانينش احلامنا على ان اما نكونوا في الحكومه او لا نكون. لا، حزب الاستقلال مع الشعب مع الوطن اينما كان، وسيظل يدافع يقاوم، ولكن بالتي هي احسن. ما كاينش ندخلوا الحكومه ونفصلوا الشعب الى شعبين. الشعب المغربي شعب واحد، قوتنا نعم في تنوعنا الثقافي، توحدنا مرة أخرى لا إله إلا الله محمد رسول الله. بغيت نقول تعليقا على الجواب ديالكم بأنه من المفارقات ديال التجربة المغربية أنه القوى السياسية اللي كافحت من أجل المراجعة الدستورية ما تمكناتش باش هي تكون كتنفذ الدستور. وكيف تيقولوا المغاربة اللي ما توجع به ما كيعرفش قيمته. الام هي اللي كتعرف شنو هو القيمه ديال ربما هذه من الاسباب اللي تنعيشوا. كاين هناك باش نمشيو بسرعه لانه الوقت كيداهمنا. هناك من يقول اليوم في التحليل ديال التحول اللي كيعرفوا بلادنا بانه نحن امام مشروعين، مشروع يسمى اخونه المجتمع، ومشروع مضي في بناء الديمقراطيه، الحداثه، الملكيه، الدستور، الحقوق الى اخره. وهناك من يقول بأن هناك مشروع آخر وضع المجتمع تحت هيمنة المشروع الإسلامي بما في ذلك المؤسسات والملكية والمضي في هذه المخطط. هل أنتم من أصحاب هذا التحليل وإلا كيف ترون إليه وإلى أبعاده؟ شي شويه لا اسهل ما كاين هو هذا السؤال. علاش؟ انا اولا المؤسسه الملكيه عمر حزب الاستقلال ما تيقحمها في العمل السياسي. المؤسسه الملكيه قوتها في اماره المؤمنين، هذا باش نسجل. وعلل الفاسي رحمه الله اللي يعني رجل علم ورجل فكر من المشرفين على الدستور 1962 فرض فرضا فصل 19 انذاك اللي كان فيه نص على اماره المؤمنين، باش بلادنا الان في خضم هذا الحراك على المستوى الدولي الارهاب اللي تعيشه دول بكامل العالم عفانا، لان الفتوى كاينه الحمد لله مركزه في اماره المؤمنين. هذا تطور الحمد لله اللي كما قلت البعد دائما عند حزب الاستقلال. ثانيا اليوم الشعب راه بدا تيميز، الشعب ما غيمشي الا مع المشروع الوطني، المشروع اللي تينقذ البلاد من الآفة ديال التطرف، المشروع اللي غادي يحسن الأوضاع ديال الشعب المغربي، المشروع ديال التعادلية الاجتماعية والاقتصادية ديال حزب الاستقلال. ما كاينش مشروعين. هاد المشروعين والله الا الناس راه صافي غير في أسبوع ولاو تيملوا منهم باش تكون الأمور واضحة. يمكنش نصنفوا المغرب هكذا. اللي تيصنف المغرب هكذا راه غلط في المغاربة. المغاربه متشبتين بالمؤسسات ديالهم، متشبتين حتى المغربيات ديالهم، متشبتين بالدين ديالهم، الدين الوسطيه والاعتدال اللي حافظت عليه جامعه القرويين اقدم جامعه في العالم. تخلى عليه المغرب في واحد الوقيته، وسيطر علينا ما يسمى الفكر الوهابي اللي جانا من الشرق، مع العلم ان السلفيه الوطنيه المتنوره اللي قادها حزب الاستقلال لسنوات كانت عندها دور اساسي. اليوم حزب الاستقلال رجع للسلفيه المتنوره، والحضور ديال الشيخ ابو حافظ والترشيح ديال الشيخ التمسماني في طنجه، والمركز ديال الدراسات والابحاث اللي راه مقره في الدار البيضاء، اللي غادي نواجهوا التطرف
بالفكر عبر شيوخ وعبر سلفيين متنورين مغاربه. والاسلام الغربي كان دائما تيبعث بالدين الوسطيه والاعتدال للشرق. تغلب علينا الشرق بامكانيات البترول والامكانيات الماليه، اليوم كاين الامكانيات البشريه وكاين حزب الاستقلال هو اللي تيقود هذه المعركه. الخليه الاخيره اللي تعتقلت وصرحت انها كانت قاصده اغتيال الامين العام لحزب الاستقلال وقبل منها السي ابو حفص. حنا مستعدين في اي لحظه للاستشهاد في سبيل الله من اجل هذا الوطن ومن اجل المؤسسات ديال هذا الوطن وعلى راسها امارات المؤمنين. وشكرا. شكرا. آخر سؤال. كل ما يمكن أن نتصوره ونخطط له من أداء على المستوى الحكومي أو على المستوى التشريعي أو على المستوى الرقابي أو على المستوى الدبلوماسي يتعين أن يصدر عن بنية حزبية قادرة على أن تطلع بمسؤوليتها. والحال أن صورة الحزب السياسي، صورة السياسي على العموم يعني مضببة بالنسبة في المشهد الحالي. رأينا في ما يمكن تسميته تجاوزا النقاش العمومي، المماحكات والسباب. رأينا في البرلمان المشادات اللفظية والهجوم المجاني مما يؤثر كثيرا حقيقة على الناخب وعلى المواطن. هل لكم أن في عجالة أن تجيبونا على ما هي الأعطاب الرئيسية للبنية الحزبية المغربية وكيف يمكن تجاوزها، علما وأنتم تعلمون ذلك السيد الأمين العام أنه ليس هناك حزب يمكن أن يحكم لوحده، لا بد أن يحكم مع حلفاء آخرين. فإذا كيف نصعد جميعا أو نرفع جميعا من مصداقية الفاعل الحزبي لكي تكون لنا مؤسسات قادرة على الاطلاع بمسؤوليتها؟ أنا تنظن أنه بدا من الأخير السؤال ديالكم أن الحزب الآن اللي قادر على تدبير المرحلة، وأنه دائما كان لا يحكم لوحده، كان دائما يعتبر أن تدبير الشأن العام من اختصاص الشعب المغربي ممثل في الأحزاب المتواجدة داخل البرلمان وحزب الاستقلال. فيما يخص الآن كاين واحد الهجوم على العمل السياسي بصفة عامة، زعما هادشي تحصيل حاصل. الإعلام العمومي مع كامل الأسف تيلعب هذا الدور عبر محللين وقد كثرت أعدادهم. صباح الرجل تنشوفوه العشية تيولي لنا محلل سياسي يتدخل في شؤون الأحزاب ولا يعرف أنظمتها الأساسية ولا الداخلية مع كامل الأسف. هاد المحللين هما اللي دايرين واحد الحملة على العمل السياسي بصفة عامة، واختلط الحابل بالنابل. ما عرفتش دي إرادة من؟ يمكن كاين واحد الموجة عالمية اليوم. ما يحدث في إسبانيا الآن بدون حكومة، ما يحكم الآن في الأوتريش دابا اللي الرئاسة الانتخابات الرئاسية غتعاود، ما يحدث اليوم في إنجلترا بخروج ديالهم من الاتحاد الأوروبي، أمريكا والانتخابات ديالها، والظاهرة ديال ترامب في هذا الوضع هذا، واللي جاب واحد الحملة ضد السياسيين وضد السياسة، واللي قايد حملة ديالو بوحدو يمكن سينتصر بها. يعني كاين واحد الجو، واحد المحيط دولي وجهوي مأثر. ولكن حنا شنو بغينا من هذه الأحزاب السياسية؟ قانون الجمعيات راه 58 قلت، والتعدد السياسي. قانون الأحزاب ما جا حتى 2002، ولكن بحال الاستقلال جا أعرج، مازال تيندوفو كلهم بالشهر، وقناة السوتي دكلت، والحدود المغربية معروفة وستة وليلية جزر. فكذلك قانون الأحزاب خرج أعرج تيعطيوها للأحزاب. تنهضروا على التمويل ديال الأحزاب، وتجي عاود التلفزيون المغربي وتيقول الأحزاب السياسية تستفيد من ملايير دراهم ديال الدعم، وفينا هي مشات لجيوب الناس. الله ودي، كاين الحزب اللي تياخذ 75 مليون في الانتخابات كلها، والقانون تيقول 50 مليون خصك تصرف عن كل مقعد. قانون تيقول 50 مليون عن كل مقعد. مثلا السي كريم ولا السي الجامعي ولا الاخت ياسمينه عندها 3 خصها تخسر 150 مليون. الدوله عطات الحزب الاستقلال 7 مليون درهم، جاتها 2 المليون في 3 هي تسعود. تيقولوا لا طلب 150 صرف. شفتي الخلل فين كاين؟ هنا فين كاين الخلل. هادشي ما كاين لا في فرنسا ولا في اسبانيا ولا الدول اللي تقدمات. هنا فين تيوليو الاحزاب تيزيروا مساكن هكذا وهكذا،
تيقلب على شي واحد اللي عنده امكانيات ديال القانون، تطبيق القانون. دول اخرى ملي تتجي العتبه ديالك تيعطيك 50% من المبلغ المخصص للمقعد. 50 مليون خصو يعطيك 25. لو كان حنا عندنا هادشي والله ما غنرشح غير المناضل اللي كافح وناضل وقطع صباطو واخا يكون معطل. ولكن دابا كي دير انت الاوراق شحال تطيح في الدائره؟ على الاقل 50 مليون الاوراق، هذا الا اقتصد. المازوت ليسونس وتيقول لك خدم الناس، الا درتي غير 10 في كل دائره وعطيه 100 درهم ودفع لاكور دي كونت، خصك تدفع 150 مليون الحساب ديالك. ملي تتحسب هادشي تتقول الحمد لله اللي هاد الاحزاب كاينين، نحاولوا عليهم، ندعموهم، نشجعوهم باش يبقى الاستقرار في هذه البلاد. علاش تونس انهارت في دقيقه؟ علاش مصر انهارت؟ علاش سوريا ما يحدث فيها؟ علاش العراق؟ حيت الحزب الوحيد. المغرب الدوله لقات معها من تناقش، لقات الاحزاب السياسيه، لقات الحركه النقابيه، لقات الشعب المغربي ذكي وتجاوزنا المرحله. فلهذا جاء الوقت باش نقولوا الاحزاب السياسيه والفاعل السياسي يقولوا الله يكون في عونه. الا كنتم نتوما كمجتمع مدني تتناضلوا راه في سبيل استقرار هذه البلاد وفي سبيل المعيش والكرامه ديال هذا المواطن المغربي، لان شعارنا اليوم هو كرامه. اذا انت من جهتك وانا من جهتي غنبنيو هذا الوطن. شي غادي يحمل على شي راه غادي نشتو الشمل ديالنا، وحنا ماشي بحاجه لتشتيت الشمل. حزب الاستقلال غادي يبقى هو داك صمام الامان ديال هذا الوطن الى جانب المؤسسات ديال الدوله ان شاء الله. وهذا هو حزب الاستقلال، وعندنا امل اننا ان شاء الله واخا مازال ما بدات الحمله نتصدروا انتخابات غيديروها في الاحسان. الله يجازيكم ان شاء الله. الآن نمر إلى المحور الاقتصادي والاجتماعي، ويتكلف بطرح الأسئلة والتفاعل الأستاذ محمد بن موسى عضو مكتب ضمير. تفضل أستاذ موسى. شكرا سي صلاح. أولا شكرا الأخ الأمين العام أستاذ حميد شابات على المجيء اليوم. مبروك العيد. اليوم دابا نطرقوا لمواضيع اقتصاديه، واللي فهمت هو ان الحوار غيكون مع الاخ سي نجيب ميكو. Sur le plan économique, on peut considérer que l'économie nationale s'est caractérisée durant la mandature du gouvernement actuel par un alignement des planètes qui est relativement favorable, puisque la conjoncture internationale s'est considérablement améliorée par rapport à ce qu'elle était lors du précédent gouvernement, avec une réduction considérable des prix de l'énergie. Je vous rappelle qu'on est passé d'un cours du Brent de 148-150 dollars à un niveau de 30 dollars. Aujourd'hui, nous sommes à un peu moins de 50 dollars. Les taux d'intérêt sur les marchés financiers internationaux sont extrêmement bas. Les primes de risque que payent les dettes souveraines sont relativement réduites. Et évidemment, il y a une reprise économique avec les pays avec lesquels nous commerçons, essentiellement l'Europe, mais aussi quelques pays en Afrique, en Amérique et en Asie. Et l'Europe est dans un processus de reprise d'activité économique. Alors, dans ce contexte macroéconomique international relativement favorable, on constate assez paradoxalement que l'économie marocaine est en difficulté sur plusieurs niveaux. Et donc, comment expliquez-vous ce paradoxe? Et finalement, en quelques mots, on entrera ensuite dans les détails, comment pourriez-vous caractériser la situation globale de l'économie marocaine? Est-ce que vous pouvez faire, en quelques mots très succincts, un tableau de bord général de l'économie nationale, aujourd'hui, au moment où l'Istiqlal s'apprête à prendre, si les citoyens le veulent, la responsabilité de la gestion des affaires de l'État? Merci à l'association d'Amer, merci à mon secrétaire général de m'avoir donné ce plaisir, cet honneur d'être là pour porter la parole, la réflexion de quelques milliers de Istiqlaliens qui ont réfléchi pendant quelques mois, plus d'une année au moins, et qui ont pondu cela. C'est ça le programme du parti Istiqlal. Il est en 68 pages, il est en 556 mesures,
90 objectifs et 64 engagements. Vous convenez bien que pendant 10 ou 15 ou même 30 minutes, je ne peux pas me permettre l'indélicatesse de couvrir l'ensemble de la réflexion de mes collègues sirléliens. Je présente toutes mes excuses envers les sirléliens parce que je ne dirai pas tout ce qu'ils ont pensé, tout ce qu'ils proposent à la nation. Et les 15 jours de la campagne électorale seront un travail de tambour battant pour vendre nos idées, pour présenter nos idées, pour qu'on soit auprès des citoyens à travers tous les moyens que la loi permet. Moi, je commencerai par le deuxième volet de votre question concernant l'état actuel de l'économie. J'étais samedi dernier au CJD à Rabat, il y avait d'autres parties. J'ai présenté un certain nombre de chiffres et j'ai dit, je n'y peux rien. Si quelqu'un les conteste, il n'a qu'à voir le rapport de la Banque mondiale, ou voir le rapport du FMI, ou voir le rapport de la Banque du Maroc. Ces chiffres sont forts et s'imposent à nous. Je vais donner 3 ou 4 chiffres qui sont les plus significatifs pour nos concitoyens. Le premier, c'est qu'en termes de création de valeur ajoutée non agricole, on a fait presque moins que le Maroc a fait pendant les années du programme d'ajustement structurel du début des années 80. On a fait pratiquement du 2%. Ça rappelle le chiffre du début des années 80. On a eu un reversement de courbe en matière de chômage. On était, Cirlel, CAPS Fassi a réduit à moins de 8. On est descendu à plus de 10. En matière de création d'emplois, en 5 ans, on a perdu 140 000 emplois. Je fais la référence à CAPS Fassi qui en a créé 540 000. On a fait un taux de croissance. Parce que c'est ça les taux significatifs, c'est les indicateurs d'analyse économique. On a fait un taux de croissance, on va boucler l'année avec 1,2, 1,5. 1,5, c'est pratiquement, on est à plein dans la création, c'est une machine à créer du chômage et non à créer de la croissance quand on est à 1,2 ou 1,3. C'est autant de chiffres qui montrent la réalité de la situation économique. Cette réalité de la situation économique, c'est Ibn Moussa, vous avez bien fait de rappeler que ce résultat, on s'étonne qu'il n'ait pas profité d'une main divine, d'un certain nombre d'indicateurs internationaux qui étaient très favorables pour qu'on fasse beaucoup mieux que les 4,5 et les 5% de ces CAPS. Ces indicateurs, c'était quoi? C'était ce que vous avez dit. Un baril de pétrole qui a baissé à 80% de sa valeur. On a eu même, sur 5 ans, on a eu 4 années ديال السنوات المباركة من ناحية ديال الشتاء. On a eu 5 milliards de dollars qui sont venus du Golfe. On a eu 27 milliards de dirhams qui sont rentrés من الخارج المغاربة اللي كانوا مخرجين فلوسهم بالخارج. On a eu la baisse considérable du prix des matières premières. Le Maroc est un gros importateur des matières de base. On a eu une baisse considérable. Et avec tout ça, avec tous ces indicateurs, tous au vert, le Maroc n'en a pas profité. Ça veut dire, je conclue à ce niveau, ça veut dire qu'il ne suffit pas d'avoir de bonnes idées, qu'il ne suffit pas d'avoir un bon modèle économique. Il faut avoir 3 choses, 3 accompagnements incontournables, et même le modèle économique n'était pas bon chez ces hommes. 3 choses. D'abord, une bonne gouvernance. On a eu des réflexions sur les secteurs de l'économie. Le meilleur secteur, la meilleure stratégie sectorielle n'a pas dépassé 50% de réalisation en 10 ans, après 10 ans de sa préparation. Est-ce qu'on peut passer à la question suivante? Merci. Désolé de vous interrompre. Comme le temps est court, c'est pour essayer d'échanger le maximum sur un certain nombre de problématiques. Donc je voulais avoir un peu un tableau de bord général. Mais je souhaiterais quand même attirer votre attention sur le fait que la problématique de l'économie marocaine est beaucoup plus structurelle que ce que vous semblez décrire, parce que, en fait, vous pointez du doigt une évolution
conjoncturel de l'activité économique qui se traduit par un recul des indicateurs les plus importants, certains vous les avez cités, mais en réalité, nous avons un déficit structurel dans la création de croissance économique et de richesse, et ce déficit transcende les différences partisanes, les majorités gouvernementales. Et je ne sais pas si je peux avoir un premier slide, je ne sais pas si ça va fonctionner.